يقول ما للوادم عن تصاريف الأقدار، إن كان ما جاك المقدر تجيله. يا سلام. يمكن تهون المستحيلة وتندار، ويمكن تكون الهينة مستحيلة. ما هو صحيح الضلع ما هو بمنهار، الوقت هد النايفة والطويلة. صدق. لو دارت الدنيا على ضلع سنجار يصير من جور الليالي مثيلة. هذه هي الدنيا على كل مضمار، ماشي مقيم إلا قريبا رحيلة. وإن كان حارت في مساعيك الأبصار واحترت وين العارفة والدليلة، سند تواليها على النافع الضار. سبحان. ما خاب من رب الخلايق وكيله. يا سلام. واختار شور اللي مبدع بالأشوار، واصمل ترى نص البخت بالصميلة. ما فيه داعي للتشكي والأعذار، المتن متنك وانت حملك تشيله. وإن كان ما تقدر على الحمل لا جار، من أول من جابرك ترتكيله. يا سلام يا سلام، بيض الله وجهك يا أبو محسن.